مرحبا بكم متابعي قناة تعرف أكثر. عادت حليمة إلى عادتها القديمة. هل سمعت سابقا بهذا المثل؟ هذا المثل من أكثر الأمثال المعروفة والمتداولة في ثقافتنا العربية، ويضرب هذا المثل لمن يتخلص من عادة سيئة وتحسن صورته وسمعته بين الناس، ثم فجأة ينتكس ويعود مرة أخرى إلى سوء عمله. فيا للأسف، من شب على شيء شاب عليه. الرواية الأولى تقول إن حليمة كانت في قديم الزمان فتاة صغيرة، وكانت في أغلب الأحيان تبلل فراشها كل ليلة تقريبا، ولكن كبرت حليمة وأصبحت من أجمل الفتيات التي يتمناها الجميع، الأمير والفقير. وظنت حينها والدتها أن حليمة قد تركت عادتها ولم تعد تبلل فراشها. وبعد فترة من الزمن تقدم لخطبتها شاب وسيم ومن عائلة غنية، ووافقت حليمة على طلب الزواج. ولما حضر موكب الزفاف لم تخرج حليمة من حجرتها، فاستغرب العريس وأهله فطلبوها لتخرج لهم، وسألوا أمها عن سبب تأخرها، وعسى ألا تكون قد غيرت رأيها بابنهم. إلا أن الأم همست لهم وهي تتلفت يمنة ويسرى قائلة: يا ناس لا تفضحونا، عادت حليمة لعادتها القديمة. أما القصة الثانية فهي أن حليمة كانت زوجة حاتم الطائي التي اشتهرت بالبخل، على عكس زوجها الذي يضرب المثل بكرمه وأخلاقه. فكان القاصي والداني يعرف ويسمع عن حاتم الطائي بسبب كرمه الكبير لجميع الناس، ولكن كان يعاني مشكلة كبيرة مع زوجته، وهي البخل الشديد، حيث إن مذاق طبخها لم يكن لذيذا، لأنه وكما يقال عنها أنها عندما تريد وضع السمنة على الطعام فإن يدها ترتجف. فضاق حاتم من بخلها ذرعا، وفكر بطريقة ليجعلها تترك البخل، وقال لها إن المرأة كلما زادت من وضع السمنة في الطعام زاد الله من عمرها يوما. ففرحت حليمة من هذا القول، وبدأت بزيادة السمن في الطعام حتى تحسن مذاق طعامها كثيرا. ولكن شاءت الأقدار أن يموت ابنها الوحيد، فحزنت حزنا شديدا على موته، وعادت بتقليل السمن في الطعام حتى يقلل الله من عمرها يوما، حتى أصبح الناس يقولون عنها: عادت حليمة إلى عادتها القديمة.